بين غمضة عين وانتباهتها. قد تجد نفسك تسير على خيط من نار أدق من الشعرة، وتحتك واد يغلي ينتظر زلة قدمك منذ آلاف السنين، وفي اللحظة التالية قد تجد نفسك عملاقا بطول 60 ذراعا في السماء، تتمشى في قصر منحوت من لؤلؤة واحدة، وتشرب من نهر يجري بخمر لذة للشاربين. كيف انتقلت من هنا إلى هناك؟ كيف نجوت من الهول الأكبر لتصل إلى النعيم المقيم؟ أغلق باب غرفتك وارفع صوت سماعاتك، لأنك في الدقائق القادمة لن تشاهد فيديو، بل ستعيش رحلة خلودك. أهلا بكم في وثائقي جديد على قناة حكاية وعبر آل. تخيل أن الضجيج قد انتهى، ملايين البشر صمتوا، والملائكة خشعت، ونودي باسمك أنت يا فلان ابن فلان، هلم للعرض على الجبار. تخرج من بين الصفوف، ترتعد فرائصك لتقف في ساحة ليس فيها إلا أنت. والله ليس بينك وبينه ترجمان، يكلمك بصوته العظيم الذي لو سمعته الجبال لاندكت، يسألك عن الصغيرة والكبيرة، عن نظرة الحرام، وعن الكلمة الجارحة، وعن الصلاة التي ضيعتها. يقول لك: عبدي، فعلت كذا يوم كذا، وسترتها عليك في الدنيا، وأنا أغفرها لك اليوم. هذه هي لحظة الرحمة، ولكن الرحلة لم تنتهي بعد أن ينتهي العرض المهيب على الجبار جل جلاله وتطوى الصحف، يجد البشر أنفسهم في موقف لا يحسدون عليه. تذكر أن الدال على الخير كفاعله. اشترك الآن في القناة وشارك الفيديو ليكون صدقة جارية لك وسببا في توبة غيرك. والآن استعد، أنت واقف على قدميك منذ 50,000 سنة، لم تذق فيها طعم الراحة ولا لذة الطعام، والأدهى من ذلك كله لم تلامس شفاك قطرة ماء واحدة. الأرض من تحتك نحاس محمى، والسماء من فوقك مكشوفة بلا ظل، والشمس التي كانت في الدنيا تبعد عنا ملايين الأميال قد دنت اليوم حتى صارت فوق الرؤوس بمقدار ميل واحد فقط. في هذا الهجير الذي يصهر الحديد يشتد الكرب، ويبلغ العرق من الناس مبلغا عظيما، فمنهم من يأخذه العرق إلى كعبيه، ومنهم من يأخذه إلى حقويه، ومنهم من يلجمه العرق إلى جاما كأنما هو في بحر يغرق. تيبست الحناجر، وتشقق اللسان حتى التصق بسقف الحلق من شدة الظمأ، وتتقطع الأكباد من الحر، فتسمع أنينا جماعيا للبشرية تطلب النجاة من هذا العطش القاتل الذي لا يشبه أي عطش عرفته في حياتك الدنيا. وفي غمرة هذا اليأس، وبينما الأبصار شاخصة، يلوح في الأفق نور أبيض عظيم يكسر حدة المشهد، وتفوح رائحة زكية أطيب من ريح المسك الأذفر تنعش الأرواح المنهكة. إنه الملاذ، إنه الحوض المورود، حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. نهر عظيم ممتد في أرض المحشر، زواياه سواء، طوله مسيرة شهر وعرضه مسيرة شهر، يمدك بالأمل مجرد النظر إليه. تقترب منه والقلب يخفق بشدة، فترى ماء عجيبا، بياضه أشد من بياض اللبن، وبرودته أشد من برودة الثلج، وحلاوته تفوق حلاوة العسل الممزوج. وحول هذا الماء ترى منظرا يأسر العيون، كيزان وأكواب موضوعة على حوافه لا حصر لها، عددها كعدد نجوم السماء في ليلة صافية، تتلألأ بالذهب والفضة وتلمع مع كل حركة. تنتظر اليد التي ستظفر بها، تتدافع الأمم وتركض الجموع نحو هذا النعيم، والكل يمد يده بلهفة. ولكن هنا تقع الصدمة الكبرى. تظهر ملائكة غلاظ شداد، وظيفتهم حماية الحوض، يحملون مقامعهم ويقتحمون الصفوف، فيدفعون أقواما ويسحبونهم بعنف بعيدا عن الماء، كما يذود الراعي الإبل الجرباء عن حوضه الصافي. يراهم النبي صلى الله عليه وسلم من بعيد، فيحزن ويناشد ربه قائلا: يا رب، أمتي أمتي، هؤلاء من أمتي. فيأتيه الرد الإلهي الذي يزلزل القلوب: يا محمد، إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك، إنهم بدلوا وغيروا، هؤلاء هم المنافقون، والذين ابتدعوا في الدين، والذين نكصوا على أعقابهم، فيحرمون من الماء في أشد لحظات حاجتهم إليه، ويساقون عطاشا إلى الجحيم. أما أنت يا من تمسكت بالسنة حين تركها الناس، وقبضت على الجمر حين هاجت الفتن، يفسح لك الملائكة الطريق، فتتقدم بخطوات ثابتة وقلب مطمئن حتى تصل إلى حافة الحوض. ترى النبي صلى الله عليه وسلم وجهه كالقمر ليلة البدر، يبتسم لقدومك. ترفع الكأس الذهبية بيدك المرتجفة من الفرح، أو يسقيك هو بيده الشريفة، فتشرب شربة هنيئة مريئة يسري برودها في عروقك، ويطفئ لهيب آلاف السنين في جوفك. ومع آخر قطرة تشعر ببرودة اليقين، وتتذكر وعده الصادق: من شرب منه شربة لم يظمأ بعدها أبدا. بعد أن ارتويت وهدأ روعك قليلا، تظن أن الأمر قد انتهى، ولكن فجأة يرفع الناس رؤوسهم إلى السماء في ذهول.
السماء لا تمطر ماء ولا نارا، بل تمطر صحفا، إنها الكتب التي كتبت فيها أعمالك، دقيقها وجليلها، وسجلتها الملائكة عليك طوال سنوات عمرك. في تلك اللحظة تعم الفوضى المنظمة، كل كتاب يعرف صاحبه، وكل صحيفة تبحث عن يد حاملها، فلا يخطئ كتاب عنق صاحبه أبدا. تقف أنت والقلب يرجف، تراقب صحيفتك وهي تهوي نحوك من السماء. هذه هي لحظة تحديد المصير الحقيقية، فإما أن تتلقى الكتاب بيمينك، وحينها يغمرك فرح هستيري لا تملك السيطرة عليه، فترفع الكتاب عاليا أمام الخلائق وتصرخ بأعلى صوتك من السعادة: ها اقرأوا كتابيه، إني ظننت أني ملاق حسابيه. تود لو يقرأ كل أهل المحشر قصة نجاتك. وإما والعياذ بالله أن تأتيك الصحيفة من جهة الشؤم، فتلتف يدك اليسرى لتخلع من وراء ظهرك، وتأخذ الكتاب في ذل وانكسار. حينها تغرق في بحر من الحسرة، وتتمنى لو أنك لم تخلق، وتصرخ بصرخة الندم الأبدي: يا ليتني لم أوت كتابيه، ولم أدري ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية. تتمنى لو كان الموت هو النهاية لا بداية لهذا العذاب. ثم ينصب الميزان، إنه ميزان حقيقي ضخم ومهيب، له كفتان ولسان، لو وضعت السماوات والأرض في كفة لوسعتها. هذا الميزان لا يزن الأجسام والسمنة، بل يزن الأعمال، ويزن الصحف، ويزن القلوب. دقة هذا الميزان مرعبة، فهو لا يظلم مثقال ذرة. الكلمة الطيبة توزن، والبسمة توزن، والنظرة الخائنة توزن. وأول ما يوضع في ميزانك وتتجه إليه الأنظار الصلاة. تقف أنت ترقب كفة الحسنات والقلب عند الحنجرة، تنظر الملائكة في صلاتك المكتوبة، هل أتممت ركوعها؟ هل خشعت في سجودها؟ فإذا وجد فيها نقص أو خلل، وكم هي مليئة بالخلل، كاد قلبك أن يتوقف من الرعب. ولكن تأتي رحمة الله، فيقول الرب جل جلاله للملائكة وهو أعلم: انظروا هل لعبد من تطوع؟ فتبدأ الملائكة بالبحث في ملفاتك القديمة عن تلك الركعات التي ركعتها في جوف الليل والناس نيام، وعن سنن الضحى، وعن النوافل التي كنت تحافظ عليها. تأتي هذه النوافل الآن لتسد المسد، وترمم النقص، وتثقل الكفة التي كادت أن تطيش. تراقب لسان الميزان وهو يتحرك ببطء، صعودا وهبوطا، في صمت يطبق على الكون. فإما أن ترجح كفة حسناتك، فيسعدك الله سعادة لا تشقى بعدها أبدا، وإما أن تخف موازينك، فتهوي بك الكفة الأخرى إلى قاع لا قرار له، إلا أن يتداركك الله برحمته. ما إن تنتهي مراسم الميزان، ويأخذ كل ذي حق حقه، حتى يتغير المشهد كليا، وينتقل الموقف إلى مرحلة أشد هولا ورعبة. فجأة ودون سابق إنذار يسلب الكون ضياءه، وتنطفئ الأنوار التي كانت موجودة، وتخمد الكواكب، ويحل ظلام دامس ثقيل، ظلام مطبق لا ترى فيه كف يدك، ولا تعرف من يقف بجوارك. إنه صمت بصري مرعب يمهد لما هو آت. وفي وسط هذا السواد الحالك يبدأ رعب صوتي يخترق العظام. تسمع صوتا يأتي من الأسفل، صوت عميق هادر ومخيف، كأنه تنفس وحش كوني جائع. إنه صوت جهنم، تزفر وتشهق وتتميز من الغيظ، تكاد تنفجر غضبا، وتسمع تلاطم أمواج النار وهي تغلي في قاع الهاوية السحيقة. وفوق هذا الجحيم المستعر يضرب الجسر، الصراط. ليس جسرا كجسور الدنيا العريضة والممهدة، بل هو طريق يتحدى قوانين الفيزياء والثبات. وصفه الصادق المصدوق بأنه أدق من الشعرة، وأحد من السيف، ومسافته طويلة جدا لا يعلم منتهاها إلا الله. إنه طريق مدحضة مزلة، أي أنه زلق جدا لا تكاد تثبت عليه قدم إلا بمعجزة وتثبيت من الله. وعلى حواف هذا الخيط الرفيع يكمن الخطر المتربص، خطاطيف عملاقة وكلاليب من نار وحديد معقوفة الرأس تبرز من الجانبين في انتظار الفرصة. وصفها النبي صلى الله عليه وسلم بدقة مرعبة حين قال: هل رأيتم شوك السعدان؟ فتخيلوا ذلك الشوك الصحراوي الحاد، ولكن بحجم الجبال. هذه الكلاليب ليست جمادات، بل هي مأمورة، لها وعي ومهمة محددة، أن تخطف العصاة والمذنبين من بين العابرين، فتنغرس في أجسادهم لتسحبهم وتردي بهم في قاع الجحيم. يقف الجميع أمام هذا المشهد والقلوب قد بلغت الحناجر من الخوف. لا يوجد طريق بديل، ولا مفر جانبي، ولا طائرة تنقلك للضفة الأخرى. الكل يجب أن يعبر من هنا، الأنبياء والصديقون والشهداء وأنت. إنها اللحظة التي ينسى فيها المرء أهله وماله ونفسه، ولا يرى أمامه إلا ذلك الخيط الرفيع الممدود فوق الهاوية، والظلام يلف المكان، والنار تزمجر من تحت الأقدام، تنتظر من تزل قدمه لتلتهمه. في هذا الظلام الدامس الذي يلف الكون، حيث لا قمر ولا نجوم ولا كهرباء،
تدرك الحقيقة المطلقة. العمل الصالح هو المصدر الوحيد للضوء. تبدأ عملية توزيع الأنوار على قدر الأعمال التي قدمتها في الدنيا. فمن المؤمنين من ينبثق منه نور عظيم جدا مثل الجبل الشاهق يسعى بين يديه، يضيء له الطريق بوضوح تام، ومنهم من نوره كالنخلة، ومنهم من نوره كالرجل القائم، ومنهم من يضعف نوره حتى يكون عند إبهام قدمه فقط، يضيء مرة فينقل قدمه، وينطفئ مرة فيقف مكانه يرتعد خوفا من السقوط. وهنا تحدث الخديعة الإلهية العادلة. يعطى المنافقون الذين كانوا يصلون صوريا ويخادعون الله في الدنيا نورا ظاهريا مثل المؤمنين تماما، فيفرحون فرحا شديدا ويظنون أنهم قد نجوا، وأن نفاقهم قد انطلت حيلته حتى في الآخرة، فيمشون خلف المؤمنين باتجاه الصراط، وتملأ الثقة قلوبهم بأن العبور سيكون سهلا. ولكن بمجرد أن يصلوا إلى أخطر نقطة، وحين تصبح أقدامهم على متن الصراط وفوق جهنم مباشرة، يأتي الأمر الإلهي الحاسم. فجأة وبلا أي مقدمات يسلب منهم النور، تنطفئ مصابيحهم تماما، ويجدون أنفسهم فجأة في عتمة مطلقة، عميان لا يبصرون شيئا، واقفين على حد السيف فوق الهاوية. يستولي عليهم الرعب القاتل، ويسمعون وقع أقدام المؤمنين وهم يبتعدون عنهم بنورهم الساطع، فيصرخون وينادون بأعلى أصواتهم في الظلام، يتوسلون لرفاقهم في الدنيا: انتظرونا، لا تتركونا وحدنا، كنا معكم نصلي، كنا معكم نجاهد، نريد فقط بصيصا من ضوئكم لنرى موضع أقدامنا. ولكن هيهات، فاليوم لا ينفع أحد أحدا. يأتيهم الرد القاسي من المؤمنين الذين يسرعون للنجاة بأنفسهم: عودوا إلى الدنيا فالتمسوا الأعمال الصالحة هناك، أما هنا فالأنوار لا تستعار. وفي قمة يأسهم ينزل الفصل النهائي، يضرب الله بينهم وبين المؤمنين بسور عظيم وحاجز منيع، له باب باطنه فيه الرحمة والنور للمؤمنين، وظاهره من جهة المنافقين فيه العذاب والظلام، ليواجهوا مصيرهم المحتوم وحدهم. وتبدأ الآن رحلة العبور الكبرى، الرحلة التي لا رجعة فيها. تعطى الإشارة، فتتحرك مواكب البشر لوضع أقدامهم على ذلك الجسر الدقيق الممدود فوق الهاوية. في تلك اللحظات العصيبة لا تسمع صوتا في الكون إلا صوتين متداخلين: زفير النار من الأسفل، وهمسات الأنبياء والدعاة الواقفين على حافتي الصراط، لا يملكون إلا دعاء واحدا يكررونه بإشفاق وخوف: اللهم سلم سلم، اللهم سلم سلم. ينطلق الناس بحسب أعمالهم، وتتفاوت سرعاتهم تفاوتا مذهلا، فمنهم صنف سابق بالخيرات، يمرون كالبرق الخاطف، ما إن يضع قدمه في أول الصراط حتى تجده في آخره في طرفة عين، لم ير هولا ولم تمسه نار، كأنهم طيف من نور عبر بسلام. ومنهم من يمر كالريح المرسلة العاصفة، ومنهم من يمر كالطير السريع، ومنهم من يجرون كأجاويد الخيل القوية، يسابقون النار بأعمالهم الصالحة. ثم تأتي فئة أخرى، قلت أنوارهم، وثقلت ظهورهم بالأوزار، فيبدأ التباطؤ ويبدأ الصراع الحقيقي. ترى رجلا يركض وتتعثر خطواته، وآخر يمشي مشيا حذرا يخشى السقوط، وتنظر إلى أحدهم وهو أدناهم نورا، وقد عجز عن المشي، فيبدأ بالزحف على بطنه ويديه. هذا الزاحف يعيش رعبا لا يوصف، يضع يدا فتثبت ويرفع الأخرى فتزل وتكاد تهوي به، فيتمسك بكل قوته بحد الصراط الذي يجرح كفه، تارة يزحف وتارة يتعلق، وتارة تلسعه ألسنة اللهب المتصاعدة من تحت قدميه، فتلفح وجهه وجانبيه، فيصرخ من الألم لكنه لا يترك الجسر، لأن الترك يعني الهلاك الأبدي. ومن حوله تتخطف الكلاليب الحديدية الناس، تخطف هذا فترميه في النار، وتخمش ذاك فينجو مجروحا، وتسمع صرخات الساقطين وهم يهوون في قعر جهنم، فيرتجف قلبك وتتشبث بمكانك أكثر. يستمر هذا العذاب وهذا الصراع بين الحياة والموت، حتى يجمع الله لهذا العبد آخر قواه، فيسحب جسده المنهك، ويرفع قدمه الأخيرة ليضعها على الضفة الأخرى، ضفة الأمان. هناك ولأول مرة يجرؤ أن يلتفت خلفه، فينظر إلى جهنم السوداء وهي تغلي، وينظر إلى الصراط الذي عبره، فيتنفس الصعداء ويمسح العرق والدم عن وجهه، ويقول بقلب يملأه الامتنان: الحمد لله الذي نجاني منك، الحمد لله الذي أعطاني ما لم يعط أحدا من العالمين. فقد كان يرى الموت بعينه، وكتبت له الحياة من جديد، بعد أن تتجاوز الصراط وتترك جهنم وراء ظهرك تعوي وتزفر، وتنظر إلى قدميك اللتين نجتا من الكلاليب بأعجوبة، يغمرك شعور طاغ بالانتصار. ترفع رأسك فترى أبواب الجنة تلوح في الأفق، وتشم ريحها الطيبة من مسافات بعيدة، فتظن أن الرحلة قد انتهت،
وأنك ستدخل الجنة فورا، ولكن تتفاجأ بتوقف أخير وإجباري في منطقة تقع بين الجنة والنار، منطقة تسمى القنطرة. هنا تتغير طبيعة الحساب، فإذا كان الميزان لحساب الحسنات والسيئات فيما بينك وبين الله، فإن القنطرة هي محكمة حقوق العباد. هنا يحبس المؤمنون الذين نجوا من النار، فلا يسمح لأحد أن يخطو خطوة واحدة نحو الجنة وفي قلبه ذرة غل لأخيه أو عليه مظلمة صغيرة لإنسان. إنها محطة التطهير الكامل وغربلة القلوب. في هذا المكان يتقابل الناس وجها لوجه. ترى فلانا الذي اغتبته في مجلس سخرية، وفلانا الذي أخذت ماله بغير حق، وفلانا الذي جرحته بكلمة قاسية ونسيتها أنت ولم ينسها هو. تبدأ عملية الاقتصاص الدقيق. لا دينار هنا ولا درهم، العملة الوحيدة هي الحسنات. يأخذ هذا من حسناتك مقابل شتيمتك له، ويأخذ ذاك من حسناتك مقابل ظلمك له. قد ترى جبال حسناتك تتناقص أمام عينيك وأنت على أعتاب الجنة، فيعتصر قلبك خوفا من أن تفلس في اللحظة الأخيرة. إنه مشهد مهيب لتصفية النفوس. الأخ يعاتب أخاه، والصديق يقتص من صديقه حتى لا يبقى في الصدور شيء. إنها عملية جراحية روحانية ينتزع فيها الحقد والحسد والضغينة والكراهية من أعماق القلب، كما ينتزع الشوك من الجسد. وبعد أن يرضى الخصوم وتردي المظالم وتطيب النفوس، يحدث التحول العظيم. تشعر بخفة عجيبة في صدرك لم تشعر بها طوال حياتك، شعور بالنقاء المطلق والصفاء التام. تنظر لإخوانك الذين اقتصوا منك أو اقتصصت منهم، فلا تجد في قلبك تجاههم إلا الحب والمودة الصافية. الآن وقد أصبحت طاهرا ظاهرا وباطنا، ومبرأ من كل حق ونقيا من كل شائبة. الآن فقط أصبحت أهلا لمجاورة الرحمن، وصارت أبواب الجنة مستعدة لاستقبالك. والآن تنفس الصعداء. لقد انتهى التعب وولى الخوف وجاء وقت الجزاء. ترفع بصرك بعد طول انكسار، فترى أمامك مشهدا ينسيك كل بؤس رأيته في حياتك. إنها أبواب الجنة الثمانية، مشرعة على مصراعيها. عرض الباب الواحد منها كما بين مكة وبصرة. يزدحم الناس عليها من كثرة الوفود، وتفوح منها روائح زكية وعطور لم تشم أنفك مثلها قط، رائحة الحياة الأبدية. وعلى أعتاب هذه الأبواب تصطف ملائكة بيض الوجوه، ثيابهم من نور، وابتساماتهم تملأ الأفق، يستقبلونك كما يستقبل الأهل الغائب العائد. لا يسألونك عن ذنب ولا يطلبون منك حسابا، بل يحيونك بتحية السلام التي حرمت منها في عرصات القيامة. يقولون بصوت رخيم يطرب الأذان: سلام عليكم، تخطوتك الأولى داخل الجنة. وما إن تضع قدمك على أرضها حتى تشعر بشعور عجيب، يزول التعب فورا، ويختفي القلق الذي لازمك طوال عمرك، ويملأ قلبك أمان مطلق. والعجيب أنك لا تحتاج لمن يدلك على مكانك، فكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: فوالذي نفسي بيده لأحدهم أهدى بمنزله في الجنة منه بمنزله الذي كان في الدنيا. تجد نفسك ملهما، تسير في طرقات من لؤلؤ ومرجان بين أشجار سيقانها من ذهب، تعرف طريق قصرك بدقة وكأنك كنت تعيش فيه منذ الأزل. وحين تصل وتجلس على الأرائك المصفوفة وتنظر إلى ملكك العظيم، تنطق أول كلماتك في دار الخلود، كلمات تخرج من أعماق روحك الممتنة: الحمد لله الذي صدقنا وعده. ثم تأتيك ضيافة الرحمن، أول طعام تأكله في الجنة لتودع به جوع المحشر للأبد، طعام يليق بعظمة المضيف. فبينما أنت جالس تقدم لك الأرض التي كنت تمشي عليها، وقد حولها الله بقدرته إلى خبزة واحدة بيضاء نقية، تكفي أهل الجنة جميعا كرامة ونزلا من غفور رحيم. ويقدم معها إدام غموس عجيب، وهو زيادة كبد الحوت، أطيب وألذ قطعة لحم خلقها الله في الكائنات. تأكل منها فتشعر بلذة لم تخطر على قلب بشر، وتدرك حينها يقينا أن الألم قد انتهى، وأن الخلود في النعيم قد بدأ. بمجرد أن تطأ قدمك أرض الجنة، وقبل أن تستكشف قصورك، يحدث في كيانك انقلاب جذري ومعجزة بيولوجية لم ترها عين من قبل. انظر إلى يديك، انظر إلى جسدك، تلك التجاعيد التي حفرها الزمن، وذلك الشيب الذي غزا رأسك، وتلك الندوب والجروح القديمة، كلها تتبخر في لحظة واحدة كأنها لم تكن. يعيد الله تشكيلك في أحسن تقويم، في صورة مثالية تليق بخلود الجنة. يزداد قوامك طولا وهيبة حتى تصبح في طول أبيك آدم عليه السلام 60 ذراعا في السماء، حوالي 30 مترا، عملاقا مهيبا في هيئة ملك. ويكسى وجهك بجمال آخاذ يضاهي شطر جمال يوسف الصديق عليه السلام. وتنظر إلى نفسك في مرآة الجنة، فتجد عينيك قد تكحلت ربانيا مكحلون،
وجسمك قد صفى من الشعر الزائد جرد مرد، وبشرتك بيضاء مشربة بحمرة النعيم. أما عمرك فيتوقف الزمن عند اللحظة الذهبية، تعود شابا في ريعان القوة والفتوة، في سن 33، سن عيسى عليه السلام عند رفعه، وسن أهل الجنة جميعا، فلا تهرم بعدها أبدا، ولا يزورك الضعف، ولا ينحني ظهرك لزمن. ولأن هذه الدار دار طهر ونقاء مطلق، فإن جسدك الجديد يتطهر من كل قاذورات الدنيا ونقائصها. وداعا للحمام، وداعا للأذى. في الجنة لا بول ولا غائط ولا بصاق ولا مخاط. قد تسأل: أين يذهب الطعام والشراب الكثير الذي نأكله؟ إنه يتحول بقدرة الله داخل جوفك إلى رشح لطيف يخرج من مسام جلدك، له رائحة أطيب من المسك الأذفر، فيضمر بطنك لتعود لك شهوة الطعام من جديد. إنه جسد خلق للخلود، لا يعرف معنى التعب، ولا يحتاج للنوم، طاقة لا تنفد، وشباب لا يبلى، وجمال لا يمل منه الناظرون. والآن اترك كل ما عرفته عن فن العمارة في الدنيا، وتقدم لترى مملكتك الخاصة. أنت لا تسير هنا إلى شقة ضيقة أو بيت من طوب وأسمنت، بل تسير نحو قصر عظيم لا يحيط به وصف، بناه رب العزة لك بيده. انظر إلى الجدران، إنها ليست مدهونة بالأصباغ، بل هي بناء هندسي إعجازي. لبنة من ذهب ولبنة من فضة، طوب من الذهب الخالص يتناوب مع الفضة النقية في تناغم يخطف الأبصار. وما الذي يربط بين هذه اللبنات؟ ليس الأسمنت الرمادي الكئيب، بل أملاطها المسك الأذفر. تخيل أنك كلما اقتربت من حائط قصرك فاحت منه رائحة عطرية تسكر الحواس. ثم انظر تحت قدميك، أنت لا تمشي على التراب أو الأسفلت، أرضية الجنة مفروشة بأغلى الجواهر، حصباؤها اللؤلؤ والياقوت. الحصى الصغير الذي تدوسه بقدمك هو لآلئ وجواهر كريمة، وتربتها الغبارية هي الزعفران، لون بهيج ورائحة زكية. وحين تقف أمام القصر الرئيسي تراه معجزة كونية. هو ليس مبنيا بالحجارة، بل هو لؤلؤة واحدة مجوفة، صخرة عملاقة من اللؤلؤ الأبيض النقي، نحتت وجوفت لتصبح قصرا طولها في السماء 60 ميلا، ليس فيها صدع ولا وصلة، ملساء ناعمة تعكس النور، تدخل إلى الغرف، أو كما سماها القرآن الغرفات. هي غرف شفافة من جواهر، يرى ظاهرها من باطنها، وباطنها من ظاهرها، وأنت بداخلها ترى جمال الجنة الخارجي وكأن الجدار زجاج، ومن بالخارج يرى جمال انعكاس النور في الداخل، ومع ذلك فهي ساترة لا تفضح من فيها. قد تسأل نفسك وأنت تلمس جدران الذهب: لمن بنى الله كل هذا الترف؟ يأتيك الجواب: أعدت لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام. تلك الركعات التي صليتها في ظلام غرفتك في الدنيا تحولت اليوم إلى غرف من نور في جنة الخلود. تفضل، إليك النيف لتتمشى في بساتين مملكتك الواسعة، فترى عجبا لا مثيل له في قوانين الدنيا. في عالمنا الأنهار تحتاج إلى حفر وأخاديد لتجري فيها، وإلا فاضت وأغرقت ما حولها. أما هنا فالمعجزة أمام عينيك، الأنهار تجري على وجه الأرض، تتهادى فوق مسك الأرض وزعفرانها، لا يمسكها حفر ولا سدود، بل تمسكها قدرة الجبار، وتجري بأمرك حيث شئت. وأنت تسير، تتنقل بين 4 أنواع من الأنهار ذكرها رب العزة في قرآنه، كل نهر منها يحمل كود مختلفا من اللذة. أولها إنه الماء في أنقى صوره الكونية، ليس كماء الدنيا الذي يتعكر إذا طال مكثه، أو تأسن رائحته إذا ركد. هذا ماء حي يلمع كالماس، صاف كالبلور، طعمه لا يتغير أبد الدهر، يروي العطش بمجرد النظر إليه. وثانيها أنهار من الحليب الأبيض الناصع تجري بغزارة، ليس حليبا خرج من ضروع الأنعام، بل نبع من فضل الله، كثيف دسم ولذيذ. والأعجب أن طعمه لا يحمض ولا يفسد مهما مر عليه الزمن، بل يزداد حلاوة مع كل رشفة. وثالثها انسى خمر الدنيا الكريهة الرائحة المذهبة للعقل المسببة للصداع. خمر الجنة سائل مختلف تماما، لونه كالياقوت، ورائحته عطرية، وطعمه قمة في اللذة. تشرب منه ما شئت، فلا يصدع رأسك ولا يغيب عقلك، ولا تتفوه بحماقات السكارى. إنها نشوة الفرح الصافي، ولذة لا يشوبها ندم. ورابعها أنهار من الذهب السائل، عسل لم يخرج من بطون النحل، ولم يختلط بالشمع أو الشوائب، بل هو مصفى جاهز، يسيل في جداول ذهبية تخطف الأبصار. تقف على ضفاف هذه الأنهار، لست محتاجا لدلو ولا لأداة، يمكنك أن تغرف بيدك الشريفة مباشرة، أو تتناول كأسا من الذهب ملقا على الحافة لتشرب نخب الخلود في دار السلام في قلب هذا الملك العظيم.
يشد انتباهك صرح نباتي عملاق يغطي بظله مساحات شاسعة من الأفق. إنها ليست مجرد شجرة، بل هي آية من آيات الجنة، شجرة طوبى. اقترب لترى جذعها. إنه ليس من الخشب البني الخشن الذي عهدته، بل ساقها من الذهب الخالص، وأغصانها تتلوى كالزمرد والزبرجد الأخضر الشفاف، وأوراقها ألين من الحرير وأعطر من الريحان من ضخامتها وهيبتها. يقول عنها النبي صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة لشجرة يسير الراكب الجواد المضمر السريع في ظلها 100 عام لا يقطعها. 100 عام من السفر المتواصل وأنت لا تزال تحت غصن واحد من أغصانها. ولكن العجب ليس في حجمها فقط، بل في ثمارها. هذه الشجرة هي مصنع أزياء أهل الجنة. انظر إلى ثمارها، إنها لا تؤكل، بل هي أكمام براعم مغلقة. فإذا اشتهيت ثوبا جديدا انشقت هذه الأكمام أمام عينك لتخرج منها حلل الجنة. ثياب من سندس حرير رقيق، واستبرق حرير سميك مذهب، بألوان وتصاميم لم يرى البشر مثل دقتها من قبل. لا تحتاج لخياط ولا لمقاسات، فهي تخلق مفصلة على جسدك ونورك تماما. والأجمل من ذلك أنك لست بحاجة لتتسلق لتأخذها. إذا أعجبتك حلة في أعلى الشجرة تدل الغصن إليك بتواضع حتى يصبح بين يديك، فتأخذ ما شئت ثم يعود مكانه. إنها الشجرة التي وعد الله بها الصابرين. طوبى لهم وحسن ما بي. هل تظن أنك ستشتاق للأسواق وضجيجها وتعب التجول فيها؟ نعم، في الجنة سوق، ولكنه ليس للبيع والشراء، فكل شيء هنا ملكك مجانا. إنه نادي الملوك وملتقى الأحبة الأسبوعي. تأتيه أنت وأصحابك في يوم بمقدار يوم الجمعة في الدنيا. تدخل السوق فترى مشهدا مهيبا لترتيب المنازل، فمنابر من نور، ومنابر من لؤلؤ، ومنابر من ياقوت، ومنابر من زبرجد، ومنابر من ذهب، ومنابر من فضة، يجلس عليها الأنبياء والصديقون والشهداء، وأنت تجلس حيث يضعك عملك. وأدناهم منزلة وليس فيهم دنيء، يجلسون على كثبان المسك والكافور، تلال ناعمة من العطر، لا يرون أن أصحاب الكراسي أفضل منهم مجلسا. وبينما أنتم في غمرة الأنس والحديث والضحك وتبادل الذكريات، تحدث المعجزة الأسبوعية. تهب ريح ناعمة من تحت العرش تسمى ريح الشمال. ليست عاصفة ولا مزعجة، بل هي ريح تحمل ذرات المسك الأبيض المثار، فتسفي في وجوهكم وتتخلل ثيابكم وتداعب شعوركم. وفي اللحظة التي تلمسكم فيها هذه الريح يحدث التحول. يزداد وجهك إشراقا، وتزداد بشرتك صفاء، وتزداد ثيابك بريقا. أنت لا تعود كما كنت، بل تصبح أجمل وأبهى وأكثر جاذبية. ثم تنفض السوق وتعود إلى قصرك، إلى زوجتك وأهلك، فيستقبلونك عند الباب بذهول. وتشهق زوجتك قائلة: والله لقد ازددت بعدنا حسنا وجمالا، لقد عدت أجمل مما ذهبت. فتنظر إليها فتجد أن الله قد زادها هي أيضا في غيابك نورا وبهاء، فتقول لها: وأنتم والله لقد ازددتم بعدي حسنا وجمالا. في الجنة الجمال لا يذبل، والملل مستحيل، لأنك في كل أسبوع تكون أجمل من الأسبوع الذي قبله إلى أبد الآبدين. وفي خبايا قصرك وفي داخل الخيام اللؤلؤية ينتظرك النعيم الذي أخفاه الله عنك ليكون مفاجأة الخلود. إنهن الحور العين، لسن نساء عاديات ولدن من طين، بل خلقن من نور وزعفران. أنشأهن الله إنشاء خاصا ليكونوا جزاء وفاقا. ادخل لترى رفيقتك، إذا رأيتها حار طرفك في حسنها. بشرتها في صفاء الياقوت وبياض المرجان. من شدة نقاء جسدها ورقتها يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يرى مخ ساقها من وراء اللحم ومن وراء 70 حلة، كما ترى السلك الأحمر في داخل الياقوتة الصافية. جمال شفاف نوراني لا تشوبه شائبة. لو أن إحداهن مجرد واحدة أطلت بوجهها من السماء على أهل الأرض لحدثت معجزة كونية. يقول الصادق المصدوق: لو أن امرأة من أهل الجنة طلت على أهل الأرض لأضاءت ما بينهما ولملأته ريحا. نور وجهها يغطي على ضوء الشمس، ورائحة عطرها تملأ الفضاء ما بين السماء والأرض. ونصيفها الخمار الذي تغطي به رأسها خير من الدنيا وما فيها، خير من مليارات الدولارات والقصور والذهب الموجود في كوكبنا كله. وهي مع هذا الجمال الخارق قاصرة الطرف، لا تنظر لغيرك ولا تشتهي سواك، ولا ترى في الجنة رجلا أجمل منك. تتودد إليك وتستقبلك عند باب الخيمة بشوق، لا تسمع منها إلا أطيب الكلام، ولا ترى في عينها إلا الحب والرضا. لا غير، لا نكد، لا خصام ولا لغو. وللجنة غناء، فإذا اجتمعنا الحور العين يغنين بأصوات رخيمة عذبة لم تسمع الخلائق مثلها قط. يطربن أزواجهن ويقلن: نحن الخالدات
فلا نموت أبدا، ونحن الناعمات فلا نبأس أبدا، ونحن الراضيات فلا نسخط أبدا، ونحن المقيمات فلا نضعن أبدا. طوبى لمن كان لنا وكنا له. وبينما أنت تتكئ على أريكتك الوثيرة تنظر إلى سماء مملكتك الصافية فترى أسرابا من الطيور تحلق فوقك، لكنها ليست كعصافير الدنيا الصغيرة، إنها طيور عملاقة مهيبة، وصفها النبي صلى الله عليه وسلم بأنها مثل البخت، أي مثل الإبل الخرسانية الضخمة، وأن أعناقها مثل أعناق الجزر، أي طويلة وممتلئة، ريشها يلمع بألوان قوس قزح، ولحمها أنعم من الزبد. فيتحرك في نفسك خاطر، مجرد خاطر: ليتني آكل من هذا الطير. في دنياك القديمة كنت تحتاج للصيد والذبح والتنظيف والطهي والانتظار، أما هنا فالأمر مجرد كن فيكون. بمجرد أن تشتهيه يخر الطائر من السماء فورا ليسقط في صحفتك الذهبيه أمامك، ولكنه لا يسقط نيئا، بل يسقط ناضجا مشويا جاهزا للأكل تفوح منه رائحة الشواء الشهي. وفي روايات الأثر يسقط بين يديك فتأكل من أحد جانبيه قديدا وتأكل من الجانب الآخر شويا، تجد فيه كل النكهات التي تحبها في آن واحد، تأكل منه ما شئت وتستمتع بألذ لحم ذقته في وجودك حتى تشبع. وهنا تحدث المعجزة الختامية: بعد أن تنتهي وتلقي بالعظام لا يموت هذا الطائر وينتهي، بل يجمع الله عظامه ويكسوها لحما وريشا من جديد، وتدب فيه الروح، فينتفض الطائر ويحلق عائدا إلى السماء ليسبح بحمد ربه. في الجنة لا شيء ينقص ولا شيء يموت ولا متعة تنفد، وسط كل هذا النعيم والقصور الفارهة والأنهار الجارية. قد يباغتك فجأة شعور عميق بالحنين، هنا تتذكر وجوها غابت عنك تحت التراب منذ زمن بعيد، تتذكر دفء يد والدك الذي رحل، وحنان صوت أمك التي فقدتها، وضحكات أبنائك، ورفيق دربك الذي سبقك أو لحق بك. هل تكتمل السعادة القصوى والقلب مشتاق؟ وهل يحلو العيش وحيدا بلا أحبة؟ هنا تتجلى قمة الكرم الإلهي، وتحدث المفاجأة التي تبكي العيون فرحا. يصدر الأمر الملكي للملائكة بجمع الشتات ولم شمل العائلة. فجأة وفي ردهات قصرك الواسع تفتح الأبواب الكبيرة ليدخل عليك أحب الناس إلى قلبك. انظر هناك، إنه والدك، لكنه ليس الشيخ الكبير الذي ودعته في الدنيا، ذاك الذي انحنى ظهره وأبيض شعره وأنهكه المرض والتعب. لا، إنه يدخل عليك الآن شابا في مقتبل العمر، في قمة القوة والوسامة، وجهه يضيء كالقمر، يمشي بقامة منتصبة وهيبة الملوك. وانظر هناك، تلك أمك التي طالما خفت عليها من الألم وحملت همها، قد عادت اليوم سيدة متوجة من سيدات الجنة، ذهب عنها الشقاء وعادت إليها نضارة الشباب الأبدي. يهرعون إليك وتهرع أنت إليهم، وتلتقي الأجساد الطاهرة، عناق طويل، عناق يغسل أحزان السنين ويمحو وحشة الفراق وينسيك برودة القبور ووحدتها، وتكتمل الفرحة بدخول أبنائك وذريتك وزوجتك ورفيقة عمرك. حتى وإن كانت منازلهم في الجنة أقل من منزلتك، فإن الرب الكريم يرفعهم إليك ويلحقهم بدرجتك إكراما لك وجبرا لخاطرك، حتى لا يبقى في مائدتك كرسي فارغ. تجلسون جميعا على الأرائك المتقابلة في جلسة سمر عائلية أبدية، يدور بينكم حديث الذكريات، لكنه حديث مختلف هذه المرة، حديث الضحك والانتصار. تتذكرون أيام الدنيا ومصاعبها وكأنها نكتة قديمة أو حلم عابر. تقول لأبيك: أتذكر يا أبي تلك الليلة التي خفنا فيها من المستقبل؟ أتذكر حين ضاق بنا الحال؟ أتذكر مرضنا؟ تتبادلون الضحكات وأنتم تنظرون للنعيم حولكم، وتحمدون الله أن ذلك الكابوس قد انتهى. في هذا المكان وتحت هذا السقف تم حذف كلمة وداعا من القاموس نهائيا. أنتم معا في أمان تام، ولن يفرق الموت بينكم مرة أخرى إلى أبد الآبدين. قد تجول بخاطرك الآن فكرة وتقول: هذا النعيم العظيم للأنبياء والصديقين، فماذا عني أنا؟ ماذا عن رجل كثرت ذنوبه وتأخر دخوله، وكان آخر من يخرج من النار ويدخل الجنة؟ كيف سيكون حاله؟ استمع لقصة هذا الرجل لتعلم سعة رحمة ربك. إنه رجل يخرج من الجحيم زحفا، قد لفحته النار وغيرت لونه وأنهكه العذاب، يقف على باب الجنة خائفا مترددا، ينظر إلى قصورها وأنهارها، فيخيل إليه أنها ممتلئة، وأن الناس قد أخذوا أماكنهم كلها ولم يبق له موضع قدم. فينادي ربه بقلب منكسر: يا رب، قد نزل الناس منازلهم وأخذوا أخذاتهم ووجدتها ملأ. فيقول الله له: يا عبدي، أترضى أن يكون لك مثل ملك ملك من ملوك الدنيا؟ تخيل
مثل ملك أعظم إمبراطور حكم الأرض في التاريخ بقصوره وجيوشه وذهبه وخدمه، فيقول الرجل بذهول: رضيت يا رب. فيقول الله له: لك ذلك ومثله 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 ومثله. وفي الخامسة يصرخ الرجل من الفرحة: رضيت يا رب، رضيت، ولكن كرم الله لا يتوقف هنا. فيقول الله له: هذا لك، وعشرة أمثاله معه، 10 أضعاف الكرة الأرضية وما فيها من ثروات، لرجل واحد فقط، هو أقل أهل الجنة منزلة. ثم يكمل الله عطاءه ويقول: ولك ما اشتهت نفسك ولذت عينك. فيدخل الرجل إلى ملكه، فإذا قصوره تمتد مد البصر، وإذا خدمه يستقبلونه كأنهم اللؤلؤ المنثور، يعرفون ما يحتاج قبل أن يطلب. فينظر هذا العبد الذي كان قبل قليل يزحف من النار إلى ملكه العظيم، ويقول بقلب يملأه اليقين: ما أعطى الله أحدا مثل ما أعطاني، يظن أنه ملك الملوك وهو أدناهم منزلة، فما بالك بمنزلة من سبقوه. في وسط حدائقك الغناء وبين القصور الشاهقة ستجد نوعا آخر من المنازل أعده الله لك ليكون ملاذا للخصوصية والهدوء، إنها الخيمة. ولكن إياك أن تقارنها بخيام الدنيا المصنوعة من القماش أو الصوف التي تحتاج إلى أعمدة وحبال لترفعها. أنت هنا أمام معجزة هندسية فريدة، كتلة واحدة عملاقة من اللؤلؤ الأبيض النقي. تخيل لؤلؤة واحدة فقط، دائرية مصقولة، تم تفريغها ونحتها من الداخل لتصبح قصرا واسعا. هذه اللؤلؤة ليست صغيرة بحجم اليد، بل هي بناء شاهق يطاول السحاب، يرتفع طولها في السماء لمسافة 60 ميلا. بياضها يخطف الأبصار، وملمسها ناعم وبارد، وصفاؤها يعكس ألوان النعيم من حولها. وحين تدخل إلى جوف هذه اللؤلؤة العملاقة تذهلك المساحات الشاسعة في الداخل. فبرغم أنها خيمة واحدة، إلا أن أرجاءها متباعدة جدا كأنها مدينة كاملة، يكون لك فيها أهلون وزوجات وخدم موزعون في زواياها وأطرافها المختلفة. ومع ذلك من شدة اتساعها وضخامتها لا يرى بعضهم بعضا، ولا يشعر أحدهم بوجود الآخر إلا إذا أردت أنت أن تجمعهم. أنت المالك الوحيد الذي يطوف عليهم وتزور كل جانب وكأنه عالم مستقل بذاته. إنها قمة الخصوصية في قمة الفخامة، حيث يجتمع الأهل والأحباب في مكان واحد، ومع ذلك يحظى كل منهم بمملكته الخاصة داخل هذه الجوهرة الفريدة. في هذا الملك العظيم الرفاهية تعني ألا تحرك ساكنا لخدمة نفسك، وألا تبذل أدنى جهد للحصول على ما تريد. لذا يحيط بك في قصرك جيش كامل من الخدم والحشم، خلقوا خصيصا لراحتك وتلبية أوامرك قبل أن تنطق بها. إنهم غلمان في عمر الزهور، مخلدون في سن الشباب والنضارة، لا تتغير ملامحهم، ولا يزورهم الشيب، ولا يعرف التعب طريقا لأجسادهم. يتميزون بجمال فائق ونظافة تامة، ثيابهم أنيقة، وحليهم تلمع في أيديهم وآذانهم، تفوح منهم روائح المسك والعنبر. من شدة بياضهم وصفاء وجوههم وإشراق بشرتهم، إذا رأيتهم ينتشرون في أرجاء قصرك الواسع يتحركون بخفة ورشاقة لخدمة ضيوفك، ستظن أنهم حبات لؤلؤ ناصعة البياض قد نثرت بانتظام على بساط فاخر. منظرهم وحده يسر الناظرين ويشعرك بالعظمة. وظيفتهم الوحيدة هي أنت. يطوفون حولك في حركة دؤوبة لا تنقطع، يحملون بين أيديهم آنية الطعام الفاخرة وأباريق الشراب المصنوعة من الذهب والفضة والكريستال الصافي. يقفون عند رأسك، ينتظرون إشارة من طرف عينك ليسكبوا لك الشراب أو يناولوك الثمار، بابتسامة لا تفارق وجوههم، وأدب جم يليق بملك مثلك. أنت في الجنة السيد المطاع والملك المتوج، وهؤلاء الآلاف من الخدم مسخرون لخدمتك وحدك، لا يملون ولا يشتكون ولا ينامون. همتهم الوحيدة هي أن تكون أنت في قمة الرضا والسعادة. وبينما أهل الجنة يتقلبون في ألوان النعيم بين أنهار تجري وقصور تلمع وأحبة يجتمعون، يحدث فجأة ما يقطع عليهم لذتهم ليمنحهم لذة أعظم وأكبر. ينادي مناد بصوت يسمعه القاصي والداني في الجنة: يا أهل الجنة، يا أهل الجنة، إن لكم عند الله موعدا يريد أن ينجزكموه. فيتساءل الناس في دهشة: ما هذا الموعد؟ وما الذي بقي لم نأخذه؟ فيقولون: ألم يبيض وجوهنا؟ ألم يثقل موازيننا؟ ألم يدخلنا الجنة وينجنا من النار؟ لقد أخذوا كل شيء تمنوه، فماذا بقي؟ يتحرك الجميع نحو الوادي المقدس، وادي الأفيح. هناك ترتب المقاعد والمنابر استعدادا للقاء الملك، منابر من نور، ومنابر من لؤلؤ، ومنابر من ذهب، ومنابر من زبرجد. يجلس كل واحد منهم في مكانه المخصص، ولا يرى أحد منهم أنه أقل من غيره، فالكل في قمة الرضا.
ثم يشرق نور عظيم يغطي الأرجاء، نور ليس كنور الجنة المعتاد، بل هو نور الجبار جل جلاله، فيسمعون صوته العظيم بلا ترجمان، يحييهم ويسلم عليهم، فيردون عليه التحية بأجمل منها. ثم يقول لهم الرب الكريم: سلوني، اطلبوا مني ما شئتم، فيجتمعون على كلمة واحدة: نسألك رضاك يا رب، أرضى عنا. فيقول لهم: برضائي عنكم أسكنتكم داري، وعندي لكم المزيد. وهنا تأتي اللحظة الحاسمة، اللحظة التي انتظرها العبيد منذ أن خلقوا. يأمر الله ملائكته برفع الحجاب، حجاب النور الذي يمنع الخلائق من رؤيته، فيكشف الحجاب، فينظرون إلى وجه ربهم الكريم عيانا، كما يرون القمر ليلة البدر، لا يضامون في رؤيته. في تلك اللحظة تتوقف كل اللذات، تتلاشى القصور، وتغيب الأنهار، وتنسى الحور العين، ويصبح كل نعيم في الجنة لا يساوي شيئا أمام عظمة وجمال وجه الله. فوالله ما أعطاهم الله شيئا أحب إليهم ولا أقر لأعينهم من النظر إليه. يشعرون بلذة روحية تغمر كيانهم، وحب يملأ قلوبهم حتى تفيض. إنها الغاية القصوى، والنهاية التي لا نهاية بعدها، أن ترى من خلقك ومن رحمك ومن أحبك. بعد أن يستقر كل فريق في مكانه، أهل النعيم يتقلبون في قصورهم وملذاتهم، وأهل الجحيم يصرخون في عذابهم. تبقى هناك هاجس واحد يراود الجميع. أهل الجنة رغم سعادتهم يخافون من فكرة واحدة: هل سينتهي هذا النعيم يوما؟ هل سنموت مرة أخرى؟ وأهل النار رغم شقائهم يعيشون على أمل واحد: لعل الموت يأتي فنستريح، لعلها تنتهي يوما. وفي لحظة حاسمة ينادى مناد بصوت يسمعه الأولون والآخرون: يا أهل الجنة، يا أهل النار، فتشرئب الأعناق وترتفع الرؤوس. أهل الجنة يخافون أن يخرجوا من ملكهم، وأهل النار يطمعون أن يخرجوا من عذابهم. تتجه الأنظار كلها نحو مكان فاصل بين الجنة والنار، وهنا يؤتى بالموت. نعم، الموت الذي كان يقبض الأرواح، الموت الذي كان يخافه الملوك والجبابرة، يجسد اليوم على هيئة مادية ملموسة، يظهر في صورة كبش أملح، لونه يخلط بين البياض والسواد، يقف ذليلا بين الفريقين، فيسأل المنادي الخلائق: هل تعرفون هذا؟ فينظرون إليه، وكيف لا يعرفونه؟ لقد زارهم جميعا في الدنيا، وخطف أحبابهم، وأنهى آجالهم، فيقولون بصوت واحد: نعم، هذا هو الموت، قد عرفناه. وفي مشهد مهيب يضجع هذا الكبش، وتمرر السكين على رقبته، ويذبح الموت أمام أعين الخلائق أجمعين. لقد مات الموت، انتهت فكرة الفناء من الوجود نهائيا. ثم يدوي القرار النهائي الذي يهز أرجاء الكون: يا أهل الجنة، خلود فلا موت، ويا أهل النار، خلود فلا موت. هنا تنفجر المشاعر في اتجاهين متناقضين تماما. أهل الجنة يزدادون فرحا إلى فرحهم، وتغمرهم نشوة الأمان المطلق. لقد تيقنوا الآن أن هذه القصور وهذه الأنهار وهذا الشباب ملك لهم إلى الأبد، لا نهاية له ولا زوال. أما أهل النار فتسقط آخر ورقة أمل كانوا يتمسكون بها، يزدادون حسرة إلى حسرتهم، ويطبق عليهم اليأس، فقد أغلق الباب وكسر المفتاح، وحكم عليهم بالبقاء السرمدي الذي لا نهاية له. قد يخطر ببالك سؤال: في هذا النعيم المترف هل يمكنني أن أمارس هواياتي؟ ماذا لو اشتقت للأرض والزرع والحصاد؟ الجواب ببساطة: الجنة هي مكان تحقيق المستحيلات. تخيل أنك طلبت من ربك أن تزرع لأنك تحب الزرع، فتأخذ البذور وتلقيها في تربة الجنة الزكية. في قوانين الدنيا أنت تحتاج لشهور وسقي ورعاية وانتظار طويل حتى ترى نبتة خضراء صغيرة. أما هنا فالمعجزة تحدث أسرع من طرفة عينك. بمجرد أن يلامس البذر الأرض يهتز وينشق، ويخرج نباتا أخضر يانعا، ويرتفع ساقه في السماء، ثم يورق، ثم يزهر، ثم يعقد الثمر، ثم ينضج، كل هذا في لحظة واحدة. أنت تشاهد دورة حياة النبات كاملة، تحدث كأنها ومضة برق، ولا يكون المحصول ثمرات قليلة، بل فجأة تجده قد حصد وتكوم أمامك كأمثال الجبال الضخمة من الفواكه والثمار. جبال من خيرات نبتت وحصدت قبل أن يرتد إليك طرفك، فتقف مذهولا من سرعة الاستجابة ومن كرم العطاء. هنا لا يوجد شيء اسمه انتظار، كل خاطر يخطر بقلبك يتجسد واقعا ملموسا أمام عينك قبل أن تنطق به. هل سألت نفسك يوما: هل سننام في الجنة؟ في دنيانا هذه يسرق النوم ثلث أعمارنا. نحن ننام مجبرين لأننا نتعب، ولأن أجسادنا الفانية تنهار وتحتاج للصيانة، وأحيانا ننام لنهرب من هموم الواقع وآلامه إلى عالم الأحلام. أما هناك في دار الخلود فالقاعدة مختلفة تماما. أهل الجنة لا ينامون. لماذا؟ لأن النوم هو في حقيقته أخو الموت، هو موت صغير وغياب مؤقت للوعي.
والجنة هي دار الحياة الكاملة التي لا موت فيها ولا نقص ولا غياب. أنت هناك تملك جسدا نورانيا خارقا، وطاقة لا تنفد، ونشاطا لا يفتر. لا تشعر بوهن في العظام، ولا ثقل في الجفون، ولا إرهاق في العضلات مهما طال بك الأمد. التعب والإعياء والرغبة في الاستلقاء كلها مصطلحات سقطت من قاموسك للأبد. ثم فكر فيها بمنطق النعيم. لماذا تنام؟ النوم هو انقطاع عن التلذذ. لو نمت ساعة واحدة في الجنة فهذا يعني أنك خسرت ساعة كاملة كان يمكن أن تقضيها في التلذذ بالأنهار أو الحديث مع الأحباب أو النظر إلى وجه الخالق العظيم. والملك الكريم يريد لك نعيما متصلا وسلسلة مستمرة من الأفراح لا تتوقف ولا للحظة واحدة بغفوة. حياتك هناك عبارة عن يقظة أبدية ممتعة، تنتقل من لذة إلى لذة، ومن زيارة إلى زيارة، ومن قصر إلى بستان. إنها الحياة التي لا تغمض فيها عينك أبدا، لأن الواقع هناك أجمل بمليون مرة من أي حلم قد تراه في منامك. وفي الختام وجب التنويه والتأكيد: كل ما شاهدتموه في هذا المقطع من صور ومشاهد ما هو إلا محاولة تقريبية واجتهاد تخيلي باستخدام تقنيات العصر، وليس هو الحقيقة المطلقة. فالجنة أعظم من أن يحيط بها خيال، وأجل من أن يصورها ذكاء اصطناعي أو بشري. حقيقتها كما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم: فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. مهما سرح خيالنا ومهما أبدعت صورنا، فواقع الجنة أجمل وأبهى وأكمل بملايين المرات. نحن لم نقصد تجسيد الغيب كما هو، حاشا لله، وإنما أردنا فقط تشويق النفوس وترقيق القلوب، لعلنا نشمر للعمل لها. اللهم إن أصبنا فمنك وحدك، وإن أخطأنا فمن أنفسنا والشيطان. اللهم لا تحرمنا رؤيتها حقا ويقينا، نحن وآباؤنا ومن نحب، واجعلنا من ورثة جنة النعيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.